والله آسف إبرو خانم، ما بقدر قبل ما آخذ إذن السيد فرهاد بفوتك. الست أصلي بغرفتها هلأ عم ترتاح، ما فيها تستقبل ضيوف. لا. ها؟ أنا هون مو بغرفتي، وأنا اللي قلت لها تجي. اتصل بالسيد نامق أو بالست هاندان. بتعرفوا قديش الساعة هلأ؟ شو اللي عم يصير هون؟ ست هاندان مرحبا، كيفك؟ أنا بخير شكراً إليك. عفواً أنا إجيت مشان شوف أصلي إذا في مجال. حبيبتي إبرو، ليكي لو كنتي جاية لعندي كنت أكيد حطيتك على راسي، بس أنا ما في قرر بالنسبة لأصلي بدون علم زوجها. آسفة الشغلة مو بإيدي. ليش بتضلوا تقولوا زوجة زوجة؟ أنا شو بهالبيت؟ وين المشكلة هلأ؟ أنت لساتك غريبة حبيبتي أصلي، أنت هلأ كنتنا ولسه بدك وقت لحتى تصيري بنتنا، وقتها بس بيكون إلك حق القرار، مو هيك؟ هلأ لساتك ضيفة، تعملي يلي بده إياه زوجك. أنا رح روح. لا خليكي، رح أتصل بزوجي. منيح. أصلي شو صاير معك؟ لا تحبسي دموعك، أنا ما عم صدق يلي شفته اليوم. أنت صرتي أسيرة مو زوجة لفرهاد بالمرة، يعني ما بتنحسدي بنوب على هالعيشة. ما بتعرفي إبرو، ما في حدا بيعرف العيشة اللي عايشتها بهالبيت ولا حدا، ولا تخلي حدا يعرف، لا تقولي له، بكفي اللي عايشته، ما في داعي حدا يعرف شي، ولا بدي حدا يوجعه قلبه مثل ما عم يوجعني قلبي. كأني كبرت 1000 سنة بليلة وحدة، قدروا يدمروا كل أحلامي وإنسانيتي بليلة وحدة بس. انتي مو تزوجتي فرهاد عن حب؟ مو هذا الشي اللي كلنا بنعرفه؟ حبيبتي احكي لي، أنا بعرفك من سنين طويلة كتير. السيد نامق كل يوم عم بيصير إنسان غامض أكتر من اليوم يلي قبله. احكي لي لو سمحتي، حدا جبرك على هالشي؟ لا لا. في حدا هددك؟ لا ما حدا هددني. أصلي أنت ليش تزوجتي من هالزلمة لكن؟ لو سمحتي قولي لي. إبرو أنا منيحة والموضوع مو قلة ثقة فيكي، بس ما فيني قلك أي شي حاليا، بس مشانك ما رح قلك، أنا ما بدي أعمل لك قلق حبيبتي، فهمي، صدقيني إنه مشانك أنتي. أصلي أنا كبرت بالشوارع. إيه بعرف. الميتم هو كان بيتي الوحيد، ما حدا بيقدر علي. فرهاد عم بيهددك بالشي مو هيك؟ إبرو اسمعيني، الحقيقة أني شفت شي ما كان لازم شوفه، بس الوضع اللي أنا فيه هو قلة حيلة مني مو أكتر من هيك، وإذا عرفوا أني بعرف أي شي عنه صدقيني رح يقتلوني. أصلي خوفك هذا عم يأسرك كتير، هذا مو تفكير منطقي. نسيتي إنه أخوك شرطي؟ جيم ممكن يحرق اسطنبول من شانك. ما بدي إياه يحرق شي، فهميني إبرو، أنا ما بدي أخي يروح ضحية مشان هيك ناس حياتهم كلها غموض، أنا ما رح أقدر أسمح بهالشي أبداً، ما رح ورط أخي.